أنا وضعت اسمي فيه مسلم. الحقيقة أنا كنت مسلما صحيح، أنا كنت مسلما، لكنني تركت الإسلام. فأنا أصبحت ملحدا الآن. كنت فعلا مؤمنا بالقرآن، ومؤمنا بالسنة النبوية، ومؤمنا بالأحاديث، ومؤمنا بكل هذه التخاريف. لكنني تركت الإسلام، وتركت الدين الإسلامي للأسف. نعم، تركت الدين الإسلامي غير مأسوف علي. فأنا الحقيقة سوف أحكي قصتي مع الدين، وكيف أنني تركت هذا الدين وألحدت. ليس فقط تركت الدين، أنا تركت هذا الإله. أنا الآن لا أؤمن بأي إله. أنا منكر لوجود هذا الكائن الخرافي المسمى بالله. أنا منكر للقرآن، وأظن أنه كتاب محرف ومزور، وإلى الآن لا نعلم من الذي ألف القرآن ومن كتبه. وأنا أعتقد أن القرآن تمت كتابته من قبل أشخاص كثيرين، لأن القرآن فيه يعني مكي ومدني. أظن أن في المدينة كان يكتبه أناس، وفي مكة كان يكتبه أناس آخرون. فأعتقد أن هذا الكتاب كتاب شيطاني، كتاب مزور، كتاب محرف، كتاب الحقيقة لا يصدقه إلا شخص يعني ساذج. فيه الكثير من الأخطاء العلمية، فيه الكثير من الأخطاء التي أثبت العلم عدم صوابيتها وعدم حق. فأنا الحقيقة يعني تركت كل هذا التخريف ووضعته في المزبلة. وأنا الحقيقة تركت الدين الإسلامي منذ تقريبا ما يزيد عن عامين أو 3 سنوات تقريبا، وأنا تركت الدين الإسلامي. وفي عام 2019، وبالضبط في شهر سبتمبر 2019، قمت بتمزيق المصحف، وقمت بتمزيق القرآن. وأنا لست نادم على هذا الفعل، بل أنا أفتخر بهذا الفعل، أنني مزقت المصحف ومزقت القرآن لكي أعلن كفري وإلحادي تماما، وأنني لا علاقة لي بهذا الدين ولا بهذا الإله ولا بهذا القرآن ولا بالسنة. وأنا تركت كل هذا التخريف. والحقيقة أنا أسير في مسار أعتقد أنه هو المسار الصحيح والسليم، وأنا في طريقي لكي أبحث عن الحقيقة. أنا باحث عن الحقيقة. أنا لا أدعي أنني أملك الحقيقة. أنا شخص لا أدري، يعني لا أدري من الذي فعلا خلق هذا الكون، ولا أدري كيف نشأ هذا الكون، ولا أدري ما هو الأصل هذا الكون، وكيف جئنا إلى هذا الكون، ولماذا نحن هنا. أنا لا أدري إلى الآن. لا أدري لماذا أنا خلقت في هذه الحياة إلى الآن. وهذا ليس عيب، بل هذه إجابة علمية وصحيحة. يعني حينما تقول لا أدري أو لا أعلم، فهذا لا ينقص من قدرك شيء، وليست خطأ، بل بالعكس. إذا الإنسان اعترف بأنه لا يعلم ولا يدري، فهذا يعني شيء جيد وشيء إيجابي. أن الإنسان أن يكون لا أدريا أو لا أعلم من أنا ومن، يعني كيف وصلنا لهذه الحياة. يعني أنا لا أدري الحقيقة، وأنا أصبحت عدميا، وأنا أرى أن هذا الوجود وجود عبثي، وهذه الحياة حياة عبثية. وما يقولون أنه هناك إله. طيب إذا قلتم أن هناك إله، طيب ما هو أصل هذا الإله؟ من الذي خلق هذا الإله؟ أنتم تقولون يعني وضعتم قاعدة أن لكل يعني خالق، لكل مخلوق خالق. طيب هذا الإله من الذي أوجده؟ ما هو أصل هذا الإله؟
يعني أنتم تقولون أن لكل مخلوق في هذا الكون خالق. طيب من هو خالق الله؟ ما هو أصل الله؟ لابد أن نطرح هذه الأسئلة، فلا تجد أي جواب منهم. فيقول لك لا، الإله أزلي وكذا فهذا كله تخريف، وتدخل في دوامة. من الأفضل أنك تنكر أساسا وجود هذا الإله. هذا الإله غير موجود. هذا الإله لا يعبأ ولا يعبأ بما يحدث في هذا الكون. هناك زلازل، هناك فيضانات، هناك ناس تموت بالآلاف، هناك أطفال يموتون في هذا العالم. طيب ما هي قيمة حياتهم؟ ولماذا أساسا خلقوا إذا كانوا سوف يموتون في هذا السن الصغير بسبب زلازل، أو بسبب حتى موت طبيعي حتى؟ يعني فالحقيقة يعني دوامة، سوف ندور في دوامة كبيرة جدا. أنا سوف يعني أنهي هذا المقطع، وألتقيكم إن شاء الله في مقطع جديد إن شاء الله. إلى اللقاء، والسلام عليكم.